أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. سبحان الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. سبحان الله. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. سبحان الله. سبحان الله. سبحان. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
سبحان الله سبحان الله. فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها سبحان الله. إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها سبحان الله سبحان الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. ما شاء الله.